سعادة العصافير. العصافير تطير وهنا عش صغير، فيه عصفور وحيد في جناحيه كسور. أمه تخرج فجرا وبها الخوف يسير، ابنها العصفور يخطو خارج العش الخطير. أمه عادت إليه بفؤاد مستطير، حملته بحنان فرحت كل الطيور. كلما العصفور غنى فرحا قلبي يطير، غنت الأطفال مرحى بصفاء وسرور. أيها الأسراب عودي، ليتنا يوما نطير، ليتنا يوما نطير.